Passons maintenant à l'exercice suivant, et qui est extrait de la session 2012 normale. في هذا l'exercice ou في هذا l'examen عندكم deux parties, une partie qui concerne le réseau triphasé et une partie qui concerne le réseau monophasé. نبداو بلا طاش 1. واحد الملاحظة هنايا أنه في l'examen عندكم راه هاد لي طاش كيكونوا انديبوندون، يعني نقدروا مثلا نبدا بلا طاش 2 ونخلي لا طاش 1 حتى الاخر ونرجع ليها، راه ما غيخلق لكم حتى شي مشكل صافي، حيت هاد لي طاش راه كتكون وحده ما عندها علاقة بالاخرى. Pour la tâche numéro 1, عندنا l'étude d'un moteur de l'aérotherme qui est un moteur اللي قالوا لي monophasé. ملاحظة أخرى هنايا، نتوما بالنسبة لكم ما قريتوش لي موتور وما عندكمش في الإطار المرجعي لي موتور، ولكن هاد التمرين بحال هاد الشكل هذا راه يقدر يتحط لكم وما غادي يخلق لكم حتى شي مشكل، غير باش حتى في حالة ما إلا مشيتو للامتحان الوطني وبانت لكم مكتوبة ان موتور ما تخلعوش تقولوا حق هادشي راه ما قريتوش وندوز هادشي. هنا ليتود ديال الموتور وما غاديش ناتوديو لي كاركتيرستيك ديال الموتور، يعني مثلا الكليسمون او لا ما عرفت البويسونس ميكانيك ولا البير جول ديالو الى اخره، وانما جوست اعتبروه بحال ان ريسبتور كيف ما كان، بحال اعتبرتوه اون لامب ولا اون ريزيستانس شوفونت ولا ما عرفتش، المهم سي ان ريسبتور مونوفازي. وبالنسبه لهاد الريسبتور مونوفازي كيف ما اي ريسبتور مونوفازي مطلوب منكم تحسبوا la puissance P, la puissance Q ou la puissance S, ou bien sûr le courant qui va consommer le récepteur هذا صافي. دونك نتوما إلا شفتو هاد pour هاد لو موتور هذا عطاوني لا بلاك سينياليتيك ديالو، elle porte les indications suivantes. P اللي هي ديما كتعطيني في لا بلاك سينياليتيك c'est une puissance utile صافي. V c'est la tension d'alimentation. Le facteur de puissance اللي هو الكوس في كيساوي 0.85 و le rendement كيساوي 0,8. La question numéro 1, on doit calculer la puissance nominale absorbée par le moteur، يعني كنقلبوا على la puissance اللي كي absorbé ولا اللي كي consommé. حنا parmi les données اللي عندنا le rendement، و le rendement ديال un système quelconque صافي، هذه هي البويسونس دونطري ديالو اولا البويسونس ابسوربي ديالو، هذه سي لا بويسونس دو سورتي اولا لا بويسونس اوتيل، نفس السميات راه بحال. لو روندمون ديال ان سيستيم كيف ما كان سي لا بويسونس دو سورتي اولا لا بويسونس اوتيل مقسومه على لا بويسونس ابسوربي. في لي دوني اللي عندي هنايا عندي ديجا لا بويسونس اوتيل وعندي لو روندمون، دونك لانكوني في هاد ليكواسيون هو لا بويسونس ابسوربي هو اللي كنقلبو عليه. دونك لا بويسونس ابسوربي كتساوي ليا بي يو على لو روندمون، كتساوي ليا 1 كيلو هي 1 فوا 10 أس 3 مقسومة على لو روندمون اللي كيساوي 0.8. عطاتني هنايا 1250 واط. Deuxième question, on vous demande de calculer le courant IM absorbé par le moteur. عندنا حنايا لا بويسونس بي، وردوا البال أن هاد لا بويسونس بي أو لا بويسونس absorbée par le moteur راه سي ان موتور مونوفازي صافي، ضروري تردوا ليها البال. اش كتساوي لي لا بويسونس في المونوفازي؟ كتساوي ليا طونسيون اللي هي في اللي عطاوني فوا لو كورون اللي هو لو كورون اي ان اللي بغينا نحسبو فوا لو كوس في لو فاكتور دو بويسونس. نكون عندنا هنايا هو الكورون، دونك اي ام كيساوي ليا لا بويسونس ابسوربي مقسومة على في فوا كوس في، صافا دوني 1250 مقسومة على في اللي هي 230 فولت مضروبة في الكوس في اللي كيساوي 0.85، وهادشي غادي يعطيني 6.39 أمبير. تخي بيان، حسبنا دابا لو كورون إي. السؤال الثالث مطلوب منكم تحسبوا لا بويسونس رياكتيف كيو، والسؤال الآخر مطلوب منكم تحسبوا لا بويسونس أبارونت إس. ألوغ لا بويسونس رياكتيف كيو كتساوي ليا في المونوفازي لا طونسيون فوا لو كورون داكور فوا سينوس في، أولا تقدروا تحسبوها باش بي فوا طونجونت في.
وهادي رجعوا للسانتيز أولا الكور ديالكم لو تريونغل دو بويسونس باش تعرفوا أن هاد كي كنقدروا نكتبوا على هاد الشكل هذا. خدموا بهادي أولا بهادي غادي يعطيكم نفس الحاجة. نختاروا نخدموا بهادي في كتساوي 230 فولت. لو كورون عاد حسبناه دابايا كيساوي 6.39 أمبير فوا سينوس في. حنا باش نحسبو فيه غادي نديرو كوس موان 1 ديال فاكتور دو بويسونس اللي كان معطيني اللي هو 0.85 وهو اللي غادي نحسبو ليه سينوس. داكور دونك ديرو ديريكتومون في كالكولاتريس سينوس كوس موان 1 ديال 0.85 غادي يعطيكم لا فالور شحال. دونك كي عطاتني كتساوي ليا 774 فولت أمبير رياكتيف. وبقى ليا اس اللي هي كاتريام كيسيون. يا إما تاهي نفس الحاجة غادي نكتبوها هي طونسيون فوا الكورون أولا نقدرو نديرو غاسين ديال بي أو كاري بلوس كيو أو كاري. دونك راه بجوجهم فالابل هاد العلاقات هاد. دونك نخدمو بهاد طونسيون فوا الكورون كتعطيني 230 فوا لو كورون اللي هو 6.39 أمبير كتعطيني 1469 فولت أمبير. هنايا غادي نكونو سالينا لا بروميير بارتي ديال المونوفازي كيما قلنا وندوزو لا دوزيام بارتي ديال تريفازي أولا لا طاش نيميرو 2. Alors, sachant que l'on dispose d'une source triphasée avec neutre 230-400 volts, هذا هو الريزو ديالنا. Donc, la tension صغيرة c'est la tension simple, la tension كبيرة c'est la tension composée. Les trois résistances de l'aérotherme peuvent être montées en étoile ou bien en triangle. Et on relève sur leur plaque signalétique la résistance ديالهم كتساوي 10 أوم. Alors, هاد la première partie هنايا هاد les résistances sont groupées en étoile. On doit déterminer la valeur ديال le courant IR. نمشيو نشوفو هاد le courant IR. إلا لاحظتو هادو هما les résistances couplées en étoile وهذا هو le courant IR. C'est le courant de ligne. صافي. حنا باش نحسبو هاد لو كورون دو لين اللي نقدرو نديروه عندنا هاد لي ريزيستونس سون كوبلي اون ايطوال وهاد لو بوين هذا كيكون هو نوتر. دونك لا طونسيون او بورن ديال شاك ريزيستونس هنايا اش غادي يكون. دونك لا طونسيون غتكون هنايا او بورن دو شاك ريزيستونس هي الطونسيون اللي كاينه ما بين هاد البوين وهاد البوين. هاد البوين الا رجعتو هو الفاز وهاد البوين التحتاني هو نوتر. دونك هادي سي اون طونسيون سامبل. دونك في شنو كتساوي ليا كتساوي ليا لا ريزيستونس ار فوا لو كورون اللي دايز فيها اللي هو نفسو اي ار. صافي. ساشون كو لو كورون اي ار راه غادي يكون نفسو في لي تروا ريزيستونس. حنا بغينا لو كورون اي ار شحال كيساوي غادي نديروه هو في على ار. في شحال كتساوي عندنا 230 فولت هي لا طونسيون سامبل و ار كتساوي 10 اوم اللي هي لا ريزيستونس ديال هاد لي زيليمون هاد. صافا دوني 23 امبير. Deuxième question, on doit calculer la puissance active consommée par هاد لي ريزيستونس بثلاثة. عندنا جوج ديال الطرق اللي غادي نقدروا نخدموا بهم. يا اما نحسبوا لا puissance consommée par une résistance R بالطريقة ديال R fois le courant au carré ونضربوا في ثلاثة pour avoir la puissance P totale. داكور. اولا نقدروا نخدموا بغاسين 3 UI fois cos phi avec le cos phi كيساوي واحد وهنايا لو كورون اي هو اللي كنا حسبناه قبل ولا طونسيون اي هي لا طونسيون كومبوزي ديالنا. صافي. دونك تقدروا تخدموا هذه وتقدروا تخدموا بطريقه اخرى حتى هي كاينه مازال. المهم اللي سلكاتكم راه مزيان. قلنا 3 فوا ار اللي هي لا ريزيستونس فوا اي او كاري صافا دوني 3 فوا لا ريزيستونس اللي هي 10 اوم فوا لو كورون اللي هو 23 امبير او كاري. عطاتني هنايا 15870 واط. إلا حسبتو بالطريقة الأخرى ديال غاسين 3 فوا أو فوا إي غادي تعطيكم واحد 15900 تقريبا. صافي. دونك راه لي فالور راه قراب مع بعضياتهم دونك راه نعتبروهم هما نفسهم. السؤال الثالث on doit calculer le courant de phase numéro 1. لو كورون دو فاز اللي جاي هنايا هو لو كورون نفسو اللي دايز في هاد لا ريزيستونس ار. داكور. دونك لو كورون دو فاز هو نفسو لو كورون اللي دايز في لا ريزيستونس ار.
دونك غادي يكون هو نفسو اي ار اللي كيساوي ليا نفسو 23 أمبير بلا ما نحتاج كاع نحسب. ندوزو لا دوزيام بارتي. قالوا لي quand la puissance thermique dissipée est insuffisante, les résistances sont alors couplées en triangle. هنايا ملي كتكون عندنا لا بويسونس تيرميك قليلة، يعني لي ريزيستونس الحرارة ديالهم كتكون قليلة شوية، كنديرو اون بيرميطاسيون، كنبدلو لو كوبلاج من اطوال كنرجعوه اون تريونغل كوم انديكي سور لو دوكيومون ريبونس نيميرو 4. الوغ هنايا مطلوب منا أول حاجة اون دوا كالكولي لو كورون اي ار بريم. Après, on doit déterminer la puissance thermique P en triangle consommée par l'ensemble des résistances chauffantes. نبداو par la question 4. Le couplage en triangle راه هو هذا. Le courant IR' هو اللي دايز في chaque résistance هنايا. Et il est différent du courant de ligne هنا. صافي. هذا كيخالف هذا الكورون هذا. وهذا الكورون IR' هو اللي كنا رمزنا ليه حنايا في الكور ديالنا بالكورون جي. إلا بغيت نحسب هاد الكورون دابايا اللي نقدر ندير هو خاصني نعرف أن هاد الطونسيون هادي أو بورن دو شاك ريزيستونس شحال كتساوي، وندير لا لوا دوم. دونك هاد لا طونسيون أو بورن ديال شاك ريزيستونس، هاد البوان اللي هنا راه هو هذا هو الفاز نيميرو دو، وهاد البوان اللي هنا هو هاد البوان هو الفاز نيميرو تروا. دونك هاد لا طونسيون اللي كاينة ما بين هاد لي دو بوان هي سي لا طونسيون U. لو كورون سي لو كورون IR'، هو اللي بغينا نحسبو، و لا ريزيستونس حنا راه عارفين لا فالور ديالها كتساوي 10 أوم. دونك غادي نقولو أن لا طونسيون U كيما قلنا كتساوي R فوا لو كورون اللي دايز تما اللي هو IR'. دونك إلا بغينا لو كورون IR' شحال كيساوي، راه هي الطونسيون U مقسومة على لو كورون، هي الطونسيون U مقسومة على لا ريزيستونس R. الطونسيون كتساوي 400 مقسومة على لا ريزيستونس اللي كتساوي 10 أوم. هادشي غادي يعطيني ان كورون ديال 40 أمبير. Question 5. On doit déterminer كيما قلنا la puissance ديال هاد لو مونتاج en triangle. Et pour cela نقدرو نطبقو نفس الطريقة اللي درنا قبيلة. puissance ديال la résistance en triangle كتساوي ليا la résistance fois le courant اللي دايز فيها au carré IR' au carré، وغادي نضرب هادشي فوا 3. دونك هادي هي الطريقة اللي نقدر نحسب بها ساهلة. كيما قلنا راه كاين دوطر ميثود راه تقدرو تطبقوهم ويعطيوكم ابوبخي لا ميم شوز. عطاتني 3 فوا ار اللي هي 10 فوا لو كورون اي اللي هو 40 او كاري، عطاتني 48,000 واط. كيسيون 6. ساشون كو لا بويسونس بي ايطوال قالوا ليكم خذوها كتساوي 15,870. صافي. هاهي حنا راه كنا حسبناها اصلا، حتى راه تلقاوها نفسها، هاهي داكشي اللي لقينا. دونك هاديك غير باش تيقنوا. دونك 15,870 ديتيرميني لو رابور ديال بي تريونغل مقسوم على بي ايطوال. كيسيون 6 نسميوه الرابور ديالنا، قلنا اللي كيساوي لنا بي تريونغل مقسوم على بي ايطوال. بي تريونغل لقيناها تتساوي 48,000 واط، و بي ايطوال راه قالوا لي كتساوي 15,870 واط. هادشي عطاني تقريبا 3.02، نقدرو نعتبروه 3. صافي. دونك غادي تلاحظوا أن لا بويسونس أون تريونغل شحال كتساوي 3 فوا لا بويسونس أون إيطوال. هادي لا بويسونس ديال لي ميم ريزيستونس غير كل مرة بدلنا لو كوبلاج. دونك لو كوبلاج أون تريونغل كيساوي 3 المرات فوا لو كوبلاج أون إيطوال. إي بوغ لا كونكلوزيون هادشي اللي كان مطلوب، غير أنكم تقولوا ليهم زعما راه كونكوا لا بويسونس أون تريونغل تساوي ليا 3 المرات فوا لا بويسونس أون إيطوال. هذا هو لا كونكلوزيون اللي غادي نقدروا نديرو. Alors, l'exercice suivant est un exercice de l'examen 2014, session normale.
واللي مطلوب فيه هو le relèvement du facteur de puissance ديال le suiveur. Le réseau triphasé de 130-400 volts ديما هاد الطونسيون صغيرة طونسيون سامبل وهاد طونسيون كبيرة طونسيون كومبوزي. بيان سور هنا كنهضرو على لو ريزو. Fréquence 50 Hz. Il alimente deux moteurs triphasés équilibrés dont les caractéristiques sont les suivantes. Le moteur M1 il a une puissance utile كتساوي 0,25 kW. Le rendement كيساوي 69%. Le facteur de puissance كيساوي 0,65. Le moteur M2 كيعطيونا عاوتاني puissance utile ديالو كتساوي 0,75 kW. Le rendement كيساوي 70% et le facteur de puissance 0,77. La consommation de l'énergie réactive par les deux moteurs du suiveur augmente le courant appelé et donc augmente les pertes par effet Joule, d'où l'intérêt de relever le facteur de puissance. اللي قالوا لي هنايا أنه بالنسبة لهاد لي دو موتور إلا لا بويسونس رياكتيف ديالهم تزادت لو كورون إي كيتزاد، وإلا تزاد الكورون إي راه كيتزادو لي بيرت باغ إفي جول في لا لين، وهذا سي ان بروبليم. هنايا فين كنديرو ان رelevé دو فاكتور دو بويسونس. لانتيري ديال لو relevé دو فاكتور دو بويسونس أننا كنقصو هاد لا بويسونس كو، وإلا نقصنا لا بويسونس كو كنقصو لو كورون إي. دونك l'intérêt ديال لو relevé دو فاكتور دو بويسونس هو diminuer le courant de ligne I. Question l'oula, numéro 16. Quelle relation existe-t-il entre la tension composée et la tension simple V en triphasé؟ اللي هما هاد الجوج هادو شنو العلاقة اللي كاينة ما بيناتهم؟ الوغ هادي الحاجة الأولى اللي كنا شفنا في الكور أن لا طونسيون U و لا طونسيون V العلاقة ما بيناتهم هي أن U كتساوي غاسين 3 فوا V. ها هي نقطة جابها الله. دوزو لا كيسيون اللي موراها. كيسيون نيميرو 17. Comment sont couplés les enroulements statoriques ديال les deux moteurs M1 et M2 وباش نشوفو هنايا هاد les deux moteurs qui sont comment ils sont couplés خصنا نمشيو نقلبو في الدوكيومون ressources اللي هو هذا. إلا لاحظتو معايا هادو هما لي موتور بجوج كيبان ليكم سي ان موتور M1 و لو موتور M2 ils sont بجوج couplés en étoile. Question 17. Donc les moteurs M1 et M2 sont couplés en étoile. ها نقطة أخرى جابها الله. D'accord. ها الكادويات. Question 18. L'intérêt de relever le facteur de puissance d'un récepteur triphasé est de واش augmenter la puissance de charge, واش diminuer la puissance de la charge, diminuer le courant appelé donc réduire les pertes par effet Joule, ولا D aucun intérêt. إلا رجعتو لهاد الجملة اللي كنا هنا هضرنا عليها قبل أن la puissance réactive consommée par les moteurs elle va augmenter le courant appelé صافي. دونك لي بيرت بار effet Joule كيتزادو تا هما. وهنا فين كيجي لانتيري ديال لو relevé دو فاكتور دو بويسونس أننا كنصغرو هاد لو كورون دونك كنصغرو لي بيرت بار effet Joule. دونك لا ريبونس اللي كاينة هنايا راه هي diminuer le courant appelé et donc réduire les pertes par effet Joule ديال هاد l'installation. Question 19. Calculer la puissance active P1 et la puissance réactive Q1 consommée par le moteur M1. نمشيو لو موتور M1 اللي هو هذا. لي دوني اللي عندي انايا هما البويسونس اوتيل الروندمون فاكتور دو بويسونس، وهادو راه كنا شفنا منهم دي زيكزامبل قبل كيفاش نحسبو منهم بي لا بويسونس اكتيف او لا بويسونس ابسوربي ساشون كو هادي هي البويسونس اوتيل. دونك كنخدمو بالروندمون. بور لو موتور M1 لو روندمون كيساوي ليا PU على PA. حنا بغينا PA دونك كيساوي ليا PU على روندمون. PU كتساوي 0,25 كيلووات. دونك غادي نديرو 0,25 فوا 10 بويسونس 3 مقسومة على روندمون اللي كيساوي 69%. دونك كنديرو 69 مقسومة على 100. دونك غادي يعطيني هادشي 250 مقسومة على 0,69. دونك عطاتني PA ديال الموتور M1 كتساوي 362 واط. Pour calculer maintenant Q, غادي نديرو tout simplement P fois tangente phi. Avec P هاهي كنا حسبناها قبل، و tangente phi باش نحسبو عندنا ديجا الكوس في اللي كيساوي ليا 0,65. دونك كيو أ كتساوي ليا 362 فوا tangente وقلنا في راه كتساوي ليا كوس موان 1 ديال 0,65. وهادشي عطاني 423 فولت أمبير رياكتيف.
كيسيون اللي موراها نفس الحاجة غادي نديروها بوغ لو موتور ام 2 غادي نحسبو ليه لا بويسونس بي 2 لا بويسونس رياكتيف كيو 2 ونفس الطريقة غادي تتبعوها ساشون كو عندنا البويسونس اوتيل ديالو هي 0.75 كيلو وات الغوندمون 0.7 والكوست فيه هو 0.77 بور لو موتور ام 2 لا بويسونس بي 2 ديالو اللي سميناها هي البويسونس اوتيل ديالو مقسومة على الغوندمون بويسونس اوتيل كتساوي 0.75 قلنا فوا 10 بويسونس 3 مقسومة على الغوندمون اللي كيساوي ليا 70%. دونك نديرو 70 مقسومة على 100. دونك بي 2 كتساوي 750 واط مقسومة على 0.7. هادشي عطاني 1071 واط. دو ميم باش نحسبو لا بويسونس رياكتيف ديالو نسميوها كيو 2 كتساوي ليا بي 2 مضروبة في طونجونت في 2. بي 2 ها هي كانت عندنا هنايا حسبناها كتساوي ليا 1071 مضروبة في طونجونت ديال الكوس موان 1. الكوس في 2 راه كنا شفناه كيساوي الفوق 0.77. الوغ هادشي غادي يعطيني 887 فولت أمبير رياكتيف وهادي هي كيو 2. السؤال الآخر dans le cas où les deux moteurs fonctionnent simultanément يعني دابا خدام عندي le moteur M1 et M2 en même temps on doit calculer la puissance active P ديالهم بجوج la puissance Q ديالهم بجوج و la puissance apparente absorbée par هاد les deux moteurs et on déduire la valeur ديال le courant I ainsi que le facteur de puissance cos phi ديال les moteurs بجوجهم في خطرة صافي. قلنا la puissance P نسميوها كاع بي توتال ديال هاد لي دو موتور راه كتساوي ليا لا بويسونس بي 1 ديال الموتور الاول زائد البويسونس بي 2 ديال الموتور الثاني. نرجعو ليهم لا بويسونس بي 1 ديال الموتور الاول هي 362 واط و بي 2 ديال الموتور الثاني كتساوي ليا 1071 صافا دوني بي توتال 1433 واط. هذه هي لا بويسونس بي توتال ديال لي ريسبتور بجوج. دو ميم بور لا بويسونس رياكتيف ديال لي دو موتور في خطرة راه غادي نجمعو لي بويسونس رياكتيف ديالهم بجوج. دونك غادي نجمعو هاد كيو 1 اللي عندنا هنايا ديال الموتور ام 1 اللي كتساوي لي 423 زائد كيو 2 ديال الموتور ام 2 اللي كتساوي 887 وهادشي عطاني 1310 فار وهادي هي كيو توتال. بقى ليا اس توتال ديال لي دو ريسبتور راه تو سامبلومون غاسين بي او كاري بلس كيو او كاري. بي توتال او كاري ها هي كنا عند حسبناها 1433 و كيو توتال 1310. دونك ديرو لابليكاسيون نيميريك عطاتني 1941 فولت أمبير. هذه هي اس توتال ساشون كو هادو سي دي ريسبتور تريفازي. السؤال اللي من بعد كيسيون 21 جو بونس نحسبو لو كورون دو لين اي وباش نحسبو لو كورون دو لين ساشون كو مازال ما عارفينش لو كوس في توتال ديال هاد لي دو ريسبتور الحاجة الوحيدة اللي نقدر نحسبها هي اس ساشون كو اس توتال كتساوي ليا غاسين 3 فوا يو فوا لو كورون اي وهذا هو لو كورون اللي بغينا نحسبوه. و الطونسيون او راه قلنا سي لا طونسيون كومبوزي اللي كتساوي 400 فولت بالنسبة لنا في هاد لانستالاسيون و اس هي هادي 1941. دونك لو كورون اي كيساوي ليا اس توتال مقسومة على غاسين 3 فوا عطاني 2.8 أمبير تقريبا. La suite ديال لا كيسيون on vous demande de calculer le cos phi total ديال l'installation. إلا رجعتو للكور ديالكم شوفوا لو تريونغل دو بويسونس هادي بي هادي كيو وهادي اس. إلا بغينا الكوس في راه هو بي على اس صافي كيساوي بي توتال على اس توتال. بي توتال 1433 مقسوم على اس توتال اللي كتساوي ليا 1941 فولت أمبير. هادشي عطاني 0.73. هذا هو لو كوس في ديال الانستالاسيون كاملة. الوغ الكيسيون اللي بقات لنا اللي هي لا كيسيون 23 on veut ramener ce facteur de puissance à 0.86. On doit relever sur la bac de la figure numéro 9 document ressource 03 la puissance réactive à fournir au réseau. نرجعو لهاديك لا باك اللي عندنا اللي هو هذا سي ان طابلو اللي فيه دي فالور ديال دي بويسونس رياكتيف اللي خاص لو كوندونساتور اولا لي كوندونساتور اللي غادي نجيب
يعطيوني بوغ لو ريزو. بوغ غولفي لو فاكتور دو بويسونس من واحد كوس بي قديم نرجعو ليه كوس بي جديد. عندي هنايا إلا لاحظتو هاد لا كولون هادي فيها لي كوس في إي لي طونجونت في افون كومبونساسيون، يعني هنايا فين غادي نقلب على لا فالور ديال الكوس في قديم، وهاد الجهة الأخرى هنايا فيها طونجونت في والكوس في ابخي لا كومبونساسيون. وواحد لا رومارك هنايا لا بويسونس رياكتيف اون كيلو فار انستالي باغ كيلو وات، يعني إلا لقيت مثلا هنايا اون فالور دوني وأنا مثلا لانستالاسيون عندي فيها مثلا 5 كيلو وات أولا 4 كيلو وات، راه خصني نضرب في هذاك لو نومبر دو كيلو وات. مزيان، نرجعو لي دوني ديالنا. لو كوس في بريم اللي بغاو يوصلو ليه هو هذا 0.86. دونك أنا في هاد لا فيغور غادي نقلب على 0.86 هنا في هاد الجهة هادي، دونك 0.86 هي هاد. الكوس في اللي كان عندي قبل، الكوس في اللي كان عندي ديال لانستالاسيون اللي حسبناه حنايا في لاكاسيون ديالنا كان كيساوي 0.73، وغادي نقلب عليه في هاد لا كولون هادي. نقلبو على 0.73 اللي هي التقاطع ديال هاد لا لين مع هاديك لا كولون غادي يعطيني لا بويسونس رياكتيف انستالي اون كيلو فار بار كيلو وات، والتقاطع بيناتهم هو هاد لو بوان هذا 0.336 كيلو فار. الوغ حنا لقينا هاد لا بويسونس رياكتيف انستالي هي 0.336 كيلو فار بار كيلو وات. اللي غادي نديرو هو القاعدة الثلاثية بوغ افواغ لا بويسونس رياكتيف انستالي بوغ نوتر انستالاسيون، ساشون كو لانستالاسيون ديالنا بي توتال اللي كانت عندنا كتساوي شحال 1433 واط. نقدرو نكتبوها اون كيلو واط اللي هي 1.433 كيلو واط. ونديرو القاعدة الثلاثية، غادي نقولو أن 0.336 كيلو فار هي لا بويسونس اللي خاصاني بوغ ان كيلو واط. بوغ هاد لا بويسونس اللي عندنا ديال لانستالاسيون اللي هي 1.433 كيلو واط، غادي خصني اون بويسونس رياكتيف نسميها كيو سي ولا اكس ولا اللي بغيتو. شحال كتساوي لي ديك كيو سي؟ 0.336 مضروبة في 1.433 مقسومة على واحد، داكور، والريزولطا غادي يعطيني اون كيلو فار ديريكتومون. دونك عطاتني 0.481 كيلو فار. هذه هي لا بويسونس رياكتيف افورنيغ او ريزو باش نكبرو. قلنا لو كوس بي من 0.73 نرجعوه ل 0.86.